حرق الأسد وبقي البلد. أين أنت يا بشار؟ أجبني إن كنت تسمع يا حافظ. لمن الملك اليوم؟ أين شبيحتكم، طائراتكم، دباباتكم؟ أين ملككم وجبروتكم؟ إنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ والله لو علمتم كيف سيكون مصيركم في الدنيا والآخرة لأيقنتم أن ظلمكم أنفسكم أشد من ظلمكم للناس. سجل يا تاريخ واختم يا قلم حكاية شعب انتصر بعدما تخلى عنه البشر.